هذا فتحنا المندي مالتنا، هذا الدجاج المندي طلع من الحفرة. متابعينا هذا الشغل كله قدام، كرة التمن وهذا المندي اللحم والدجاج. مرحبا متابعينا متابعي منصة عروض. اليوم جبنا لكم عرض للمندي مشكل mix دجاج ولحم، وهذه الصينية سعرها كلش حلو ورخيص. هاي اختارينا اللحمة، هاي قدامكم، هاي الضلعة الحلوة نزلت هنا عندنا على الصينية. عاشت ليالي. وهسه راح نقرنش بالحامض والفلفل. تابعينا هذه عروض مطعم مندي زمان، الدجاج واللحم. واول عرض عندنا صينية كبيرة تنزل عليها ضلع لحم ونصين دجاج ب25,000 دينار ويا الدقوس والزبادي والترتيبات مالتها. والصينيه الثانية اللي هي نص كيلو لحم ونص دجاجه ب20,000 دينار. اما اللحم عرض هذا لمدة 10 ايام ب13,000 دينار فقط. وهنا العرض القوي اللي هو دجاجة كاملة على صينية تمن والدقوس واللبن ب12,000 دينار فقط.